السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غنخدمو على واحد لي تيب ديال لي سيرفو دغايف تابعين لا مارك شنايدر الكتريك اللي هما ليكسيوم 28. ولا غنشوفو قدامنا في هاد لافوطو هادي هما هاد لو تيب هادو ديال لي سيرفو دغايف. غنحاولو نهضرو على الانترفاس ديالو، يعني الفاس افون ديال السيرفو دغايف، و ميم طون غنشوفو لو تيب لي موتور ديالهم اللي هما واهم حاجه عندي في هذا الفيديو هي اللي غنشوفو لوريسيل دو بروغراماسيون اللي هما سوموف. بالنسبه لسوموف كاين بزاف اللي غيلقاو مشاكل في الليسونس ماناجر ما كتبغيش يدوز ليهم. سوموف هو لوريسيل اللي غراتوي، ولكن كيخصك دير ان نيفو داكتيفاسيون فيه باش كيولي تخدم، كيخدم غير 30 جور في الاول، من بعد كيوقف. خصك انت تعاود اكتيفيه باش يبقى لك بيرمانون. المهم الناس اللي حاولوا اكتيفيو هو ولا سو ماشين ولا اونيتي برو ولا يصيفطوا ليا في بريفي انا نتعاون معاهم، حيت مؤخرا ولات شنايدر الكتريك ولا مشكل كبير ما بين الكومونيكاسيون ما بين اللوغيسيال وما بين السيرفور شنايدر. لي ليسونس ما بقاوش كيدوزو، ولكن كاين بزاف د لي ميثود باش كندوزو لي ليسونس. المهم كما كنعاود نقول هو سي ان لوريسيل غراتوي، يعني ما محتاجش انك تشريه ولا شي حاجه ولا تكراكيه ولا لا اوتو اكتيفاسيون بالسيت. غا هو كما كتشوفوا هما عندي هنايا اللي ديجا اكتيفي، هو كيخدم لك غير 30 جور وكيوقف. بالنسبه لهاد لاكام ال اكس ام اللي هما ليكسيوم 28، هما اللي كنشوفوا لا فوتو قدامنا فيهم دي فيرسيون دو بويسونس. كل شاك سيرفو درايف كيمشي مع ان سيرفو موتور ديالو في البويسونس ديالو. السيرفو درايف تقدر تخدم به بويسونس صغيره، ولكن السيرفو درايف الصغير ما تقدرش تخدم به بويسونس كبيره، لا حاجه عاديه ومعروفه. هذا هنايا كاتالوج ديال لا مارك ال اكس ام 28. هنايا يعني نحاولو نخدمو شويه في هاد الكاتالوج وندوزو للوريسيال. اهم حاجه عندي في هاد الاخر في هاد لا فيديو هي اللوريسيال، كيفاش ناخد بروغرام، كيفاش نشارجي بروغرام، وان بتي دياغنوستيك للسيستم اون ليني. هذا هو السيرفو درايف لي سيرفو موتور ديالو. كما كتشوفوا ليكسيوم 28 ce sont des cerveaux drive AC universels كيخدموا اغلبيتهم ب 220 AC associés au servomoteur de la série BCH2. هما لو تيب دو موتور اللي كيمشيو فيهم دي servomoteurs اللي كيمشيو فيهم. Il permet de réaliser des solutions de servo-entraînement compactes et ultra performantes pour diverses puissances d'entraînement. Il fait بزاف ديال لي بويسونس، هو ماشي غير 3 اللي كتشوف لا فوتو، فيه بزاف ديال لي بويسونس. هما 3 بويسونس هما اللي كتار بزاف. حتى فاش كتدخل للسيت كدير يعني شنو هما لي بلو فوندو، كتلقى لي 3 فيرسيون هما لي بلو فوندو. ولكن كما غنشوفو في هاد الكاتالوج غنلقاو راه بزاف د لي فيرسيون كاينين. بالنسبه للانترفاس الفاس افون ديال السيرفو درايف ما كاينش شي فرق كبير بزاف. إن ناخدو هذا هو لي اونيفرسيلي كتير بزاف. بالنسبه لهذا عندنا اون افيشور 7 سيغمون اللي كتاخد 5 ديال الارقام، هذه كتافيشي الحروف والارقام. عندنا ان كلافيي دو مانيبيولاسيون ديال السيرفو موديفي بي لي بارامتر وتدخل تخرج من لي مينو. هنا لوند هذه السورتي الموتور، هذه السورتي تريفازي اللي كتمشي للموتور، لا تير الاو في دبليو تريفازي ديال الموتور ديال السيرفو موتور. هذه السي ان 7 ديال لا ريزيستانس دو فريناج، ريزيستانس فريناج. و هذه هي الريزيستانس فريناج كنهضر، هذه هي الريزيستانس فريناج. هذه بالنسبه للكوبلاج ريزو دي سي. المهم نرجعو للكتالوج، هاد جوج كتلفو ليا بكل صراحه، هاد جوج تلفو ليا. المهم نعاود نتاكد منهم في الكتالوج. هادي اون ليد ديال كتعطيك بان الفايتو دير شارجا ولا لا، فاش كتاليمونتي كتبقى شاعله. فاش ديكونيكتيه من الريزو خصك تسايني، الا كنتي غدير شي مانيبيولاسيون فيه خصك تسايني انت ديشارجا لك هادي لونطري ار اس تي ديال لا ليني. وهادي ال 1 و ال 2 اللي كنتو غتخدمو بمونوفازي، هذا كيخدم مونوفازي تريفازي في 220. السي ان ا هو الكونيكتور ديال لي زونطري سورتي. السي ان 4 هو لونطري ديال الكان اوبن، حتى لا فيرسيون هادي جديدة بالكان اوبن. هنا لونطري سورتي ديال الكان. هادي السي ان 2 ديال لونكودور،
ولا سي ان 3 المود بوس هي الكونيكتور ار جي 45 اللي غتكومونيكا به البي سي. فهاد الكونيكتور ردوا البال سي با ان ايثرنت، هذا مود بوس اللي خصك ان انترفاس دو كومونيكاسيون اللي هي هادي هو الانترميدير ما بين البي سي وما بين السيرفو درايف. هاد الكوتي هاد الكونيكتور ار جي 45 كيركب في السيرفو درايف، والكونيكتور يو اس بي كيركب في البي سي. هو هذا لا ريفيرونس ديالو تي سي اس ام، هذا هو لا ريفيرونس ديالو. بالنسبه ديال الايماج نكبرها باش تبان شويه. هذا هو البي سي ادابتر ديال الكومونيكاسيون ما بين هاد لاغام مع البي سي. وهذا كيصلح حتى في لي فارياتور التيفار، كيتكومونيكا حتى مع الالتيفار، حتى الالتيفار كيخدم حتى هو بالسموف. بالنسبه لي كونيكتور هما غنشوفوهم هنا، دوك الجوج اللي كنت داير فيهم قبيله. سي ان 7 هو ديال ريزيستونس فريناج، و سي ان 6 هو ديال البوست دي سي. هذا هما الريزيستونس فريناج، وهذا البوست دي سي الا كنتي غتاليمونتي السيرفو درايف بريزو دي سي. بالنسبه للطونسيون دي سي لي فاري على حسب شاك بويسونس و الطونسيون اللي كتختار. كيما شفنا السي ان 1 اللي هو لو غران كونيكتور اللي شفنا هو هذا، هو اللي فيه لي زونطري سورتي، دو زونطري دو فالور كونسي انالوجيك بلو دي فولت موان دي فولت، يعني لا بلاج ديالو كيمشي موان دي فولت حتى بلوس دي فولت بور لو كوبل اي لا فيتاس. دو سورتي انالوجيك موان 8 فولت حتى بلوس 8 فولت، يعني 16 فولت ديال لا ديفيرونس، والاخر فيه 20 فولت ديال لا ديفيرونس. وي زونطري لوجيك كونفيغورابل، 6 سورتي لوجيك كونفيغورابل. فاش كنقولو كونفيغور يعني هو ان بي ان بي ولا ان بي ان. دو زونطري بور لا بي تي لا بيز دو تران، الا كنتي غتكوموندي السيرفو بان بيز دو تران اللي غيجي من على برا، كيف ما تقدر انك تخرج ان بي تي من السيرفو اللي هي هذه سورتي بور ليزيم لونكودور سيمولاسيون. الا كنتي مثلا باغي تقرا اون ايماج ديال لا فيتاس اللي غتخرج لك اللي غيتريتي لونكودور، بغيتي تصيفطها لوطومات، ما غتصيفطهاش اون كومونيكاسيون، بغيتي تصيفطها سو فورم ديال تران دامبولسيون. كتقدر تكونفيغوري هاد دو سورتي هادو وتخرجهم، غيعطيوك بحال راك مكومونيكي مع لونكودور ديريكتومون. اليمونطاسيون 12 فولت بور لي زونطري انالوجيك، اليمونطاسيون ديال حيت 10 فولت حيت هنا علاش درنا 12 فولت ما درناش 24 هنايا، حيت الانالوجيك عنده 10 فولت في الانالوجيك، 8 فولت مع 10 فولت في الانالوجيك، و 24 بالنسبه لي زونطري توتوريان. سي ان 2 branchement pour le codeur moteur, CN3 mode bus interface de la mise en service via le PC, CN4 deux branchements pour les bus de terrain كان open، واحدة فيهم كتدخل واحدة كتخرج. raccordement du secteur alimentation de l'étage puissance، alimentation de la commande. وهذا هو الانكونفينيون اللي بكل صراحة انا بيرسونيلمون ما عجبنيش في هذا السيرفو. هو فاش كتجي تاخد البروغرام من السيرفو درايف كيتخدم لك بدون مشاكل، ولكن الا بغيتي تحط البروغرام من البي سي للسيرفو درايف خصك ديزاكتيفي لي تاج دو بويسونس، يعني خصك تحيد الكابل ديال لا كوموند سي ان 1 خصك تحيدو، وتحيد حتى الكونيكتور ديال الموتور باش تكريي اون الارم باش غيسهل لك دير تشارجي من البي سي للاخر. وهاد القضيه شويه ما عجبتنيش، يعني كديرونجي شويه. branchement pour la connexion DC, branchement pour la résistance de freinage CN7, CN8 branchement des phases moteur, ou la CNF branchement pour la fonction STO. بالنسبة la fonction STO ما غادرش عليها دابا هنا، حيت ان شاء الله كنحاول نبريباري واحد لا فورماسيون تيوريك في لا غام شنايدر. غنحاول غنديرها ما بين اونيتي برو و سو ماشين، يعني لي زوتومات موديكون ديال شنايدر، وغنهضر بزاف اليوم على الاس تي او حيت مستعمله بزاف فيهم، يعني بلا ما نحرقوا المراحل نخليوها ان شاء الله تنبداو لا فورماسيون في شنايدر. في هاد الكتالوج غتلقاو فيه لي ديتاي كاملين تقدروا تحتاجوا. بالنسبه لاهم حاجه هي الكود سينيفيكاسيون ديال الفارياتور. بحال دابا في ليكزومبل اللي قدامي ندير لا فارياتور ال اكس ام 28 ا يو 07 ام 3 اكس. هنايا شاك جروب كتعني لنا شي حاجه. الاكس ام يعني كيفاش غنقراو، نشوفوا كيفاش غنقراو لا ريفيرونس ونفهموها. بالنسبه للاكس ام كتعني بان هاد لا غام هادي سي اون غام ليكسيوم 28 سي ان سيرفو موتور
سيرفو درايف اسي التيرناتيف مونو اكس، حيت فيه بي اكس وفيه تري اكس. شنو معناية مونو اكس بي اكس تري اكس؟ كاين اللي فيه سورتي وحده، كاين اللي فيه دو سورتي موتور، تخوا سورتي موتور، كيما كنا شفنا في لي فيديو ديال مع سيمونسيون سكوت مع لي سيناميكس ديال سيمنز. الA كتعني كان بي تي انترفاس انتري سورتي ميزون سيرفيس فيا مود بوس ار تي يو، هادي هي لا سينيفيكاسيون ديال A. الاو 07 هي التاج دو بويسونس، لا كارت دو بويسونس. اكزومبل ديال عندنا 07 هي 0,75 كيلووات، كانت عندك او 15 سي 1,5 كيلووات، كان عندك الاو ا 5 سي 0,05 كيلووات. ام 3 اكس هي اللي كتعطينا لاليمونطاسيون ديال السيرفو. هنايا مونوفازي تريفازي 220 230 فولت اسي التيرناتيف ماشي كونتينيو. بالنسبه للموتور كما فات ليا شرحت لها في الاول ديال الديبي ديال الفيديو بانه سو سون دي موتور بي سي اش، غير هادو سو سون دي موتور بي سي اش 2، يعني سو سون دي موتور سون بالي جينيراسيون دوزيام جينيراسيون. بالنسبه لام كتعني مويان دينيرسي، مومون دينيرسي مويان. الا كانت اش سي الفي كانت ال سي فيبل 0,1. بالنسبه لبي طايل كارتر، لا طايل ديال السيرفو درايف لوكا ديال بي 40 ملم، بريد 40 ملم ديال يعني الفيكساسيون ديالو، الكارتر ديال الفيكساسيون ديال السيرفو موتور، سمحوا لي ماشي السيرفو درايف. 0,1 كتعني لنا لو بويسونس بحال لوكا ديالنا هنا 100 واط. كتكمل 3 سي 3 هنايا اوبتيميزي او تيرم فيتاس روتاسيون كلافيت يعني 4 دوغري دو بروتيكسيون. الرقم اللي غيجي مورا السيستيم دو كودور. هما اغلبيه كيخدموا بزاف هاد الهوت ريزوليسيون في لي زونكودور ديال شنايدر، ولاو كيخدموا بزاف هاد الهوت ريزوليسيون باش كيربحوا لو كوبل وكيربحوا ميم طون لا بريسيزيون في لوبال اللي كيدير السيرفو. بالنسبه لي فيرسيون ديالو هما هادو بحال او ا 5، يعني بزاف لي فيرسيون كما شفت ماشي غير 3 كاينين، وغندوزو نخدمو على اللوريسيل. اول حاجه نشوفو الدرايفر واش داخل، باش كنتاكدو حيت عندي كونيكتور ديجا دي كلشي ما بين البيسي والسيرفو درايف. هذا هو الدرايفر قدامنا كوم 3. حتى في اللوريسيل غيبان ليا يعني باش نتاكد، حيت بارفوا كيكون مثلا عندك داخل لك شي درايفر اخر اللي تقدر تخلط في الكوم. اللوريسيل سوموف، اللوريسيل اللي خفيف ما تقيلش بزاف. بالنسبه للشارجمون دو بروغرام عندنا بزاف لي ميثود. انا هنا غنجربو شي 2 3 اللي غنحاول نجرب في هاد لا فيديو اللي كتشوفو قدامنا. بالنسبه هو الديتيكتور الفارياتور هو هذا سيرفو درايف. هنا غنشوف لي بروتوكول دو كومونيكاسيون اللي ديسپونيبل في اللوريسيل، ولكن انا خدام بالمود بوس. هنا غنخدم بالادابتاتور، ما نحتاجش هادشي كامل. انا نرجع للمود بوس هو اللي غنحتاج. انا غنعاود نكتيليزي باش يبان راني هذا هو السيرفو درايف الريفرنس ديالو، هو دا اللي راني مكونيكتي ليه دابا. نخرجو دابا لا كومونيكاسيون دارت. حنا غيبدا الشارجمون ديريكتومون ديال البروغرام ديال يعني كيبدا يشري دابا لي بارامتر اللي كاينين في السيرفو درايف، كيحطهم ديال البيسي كاملين. اللي ما كتاخدش بزاف د الوقت، كتنطط لهم بعد غير كدوز. كما قلت لكم بانه اون فوا كديكونيكتا وتجي تعاود دوز اونلاين ما غيعطيكش، خصك تحيد التكري ونديفو في السيرفو درايف عاد تكومونيكا. زعما هذا هو الانكونفينيون الوحيد اللي بان لي هو السيرفو درايف، لانه هو هذا هو فيشتي الكاركتيرستيك ديالو. بالنسبه لهذه لا كوموند مانويل ديال السيرفو، وهذه الانترفاس اللي كتشوف البوزيسيون. هذا الرقم هذا ديك لافيشور 7 سيغمون 5 شيفر اللي شفنا في قبيله في السيرفو. هذه اللي هنايا فوق هي اللي غتكون
كتكون هي اللي كتافيشي هنايا. بحال دابا ليكزومبل هنايا غنحاول ندير ان موفمون مانويل للسيرفو، هنا كنقدر نكومونديه مانويلمون. دابا حاليا راه كيدور، انا من بعد غندخل واحد لا فيديو اللي غنبين لا ماشين كدور. دابا هو كيدور كيبان لكم الارقام راه كيتحركوا. هذا هو البروميي سونس، ها هو كيدوز. انا غنقلب لو سونس كما كتشوفوا، انا قلبت لو سونس. هو غنرجعو نشوفوا الفيديو، هو غيتحرك يتقلب لو سونس هنايا. واحد البارتي ديال الكوموند مانويل ديال السيرفو، يعني كيفاش تكون الا كنتي محتاج تدورو مانويل تاكدوا لا. كما قلت لكم هاد لافيشور هادي هي افيشور 7 سيغمون لا ميم اللي كنا في السيرفو، يعني حتى الا كان السيرفو بعدا اللي كتقدر تشوفو. بالنسبه او نيفو ديال لي بارامتر، البارتي اللي فيها الفيش تكنيك، بالنسبه لي بارامتر عندنا 9 نيفو ديال لي بارامتر. البي 0 فيه لي ستاتيو ليطا ديالو، البي 2 في الاكستوندد، البي 3 اللي عندهم علاقه بالكومونيكاسيون، بي 4 اللي عندهم علاقه بالدياغنوستيك، بي 5 موسيون سيتينغ. وعندنا هاد لافونتاج اللي زوين هو هاد الموديفي د بارامتر، كيعطيك غير لي بارامتر اللي موديفي بارابور للريغلاج اوزنين كما كنا شفنا في لا فورماسيون ديال لانز. بالنسبه لونجسترومون ديال لي بارامتر، انا غنسجلو سو فورما اكسل، غنجي غنلقى هذا هو الاكسل، غنحلو بالاكسل ندير ميني تاب. هذا هو لا ليست ديال لي بارامتر اللي غير لي موديفي، ما كيعطيكش كلشي هنا، يعطيك غير لي موديفي. يعني اون بتي ليست اللي ساهلك باش حتى كنتي غتدخلهم مانويل اللي تردو من البال، ردو من ديك ا بي سي اللي ردو من شي البال. هادو هما لي بارامتر موديفي. بالنسبه هنايا الانترفاس زيرور اللي كيعطيك ليطا ديالو، يعني واش يعني ليطا د السيرفو البوزيسيون ديالو، اللي هما ستاتيو البارامتر ستاتيو البي 0 منو كيتقراو هادو. بالنسبه للهيستوريك ديال لي زالارم، شي عنده علاقه بلي زالارم اللي كاينين، كان وقع عندي مشكل الكومونيكاسيون هنايا. الناس اللي عندي فين كنا يكونوا عارفين هذا، حيت كان وقع عندنا ان بروبليم كبير ديال الكومونيكاسيون اللي كان دالنا وقت كبير. بالنسبه للفيزياليزاسيون كنلقاو هنا الانترفاس ديال سي ان ان اللي فيها لي زونطري سورتي من بين ا و الزيرو. بالنسبه للانالوجي كيت ما مستعملش عندي في هاد لا ماشين، كيبقى في الزيرو، يعني ما مبروغراميش عندي في مره. بالنسبه للاس تي او اللي كنا سيفتي سيكوريتي هي هادي. سكوب الا كنتي غتاخد مثلا دير دياغنوستيك للسيرفو درايف ديالك، كتلونسي كتختار لي شانيل شنو بغيتي تافيشي، يعني عندك بزاف لي بارامتر تقدر تسوبرفيزيهم تسورفيهم بمعنى اخر هنايا في لاباج ديال السكوب. انا غنشوف نختار شي واحد هنايا اللي يبان ليا في لاكورب ديالو مزيان، يا سوا كورون يا سوا شارج يا سوا كوبل. هو كوبل هو اللي قريب، ناخذ الكوبل وغنلونسيو لونجسترومون. نزيد شي بارامتر اخر، ندير جوج ثلاثه. بالنسبه لاكتيفاسيون د لوجيسيال غنحاول نحط ليهم فيديو كاع، نحاول نحط لهم فيديو اللي غناخذ من شنايدر الكتريك وغنموديفيه وصافي. انا خديت هاد لي دو بارامتر، هنا غيسكاني واحد البارتي وغي اونجستريها ويعطيها لنا، ما غيكونش هنا الطون ريال، كياخد اون دوني وكيحطها، يعني خصك تعاود تاكتواليزي الا بغيتي تبدل. هي لا كورب عطانا هكا، ولكن ما كيتقراش الطون ريال، يعني كدير اون سوفغارد لواحد الوقت وهو وعندك انك تسوفغارديه تخرجو على برا سو فورم غراف الا بغيتي تاناليزي على اتساع. امبور ليكسبور ديال تراس فايل كنتي باغي تسجلو سو فورم هذا بي اس 3 تراس، هو هذا. بالنسبه للتونينغ ديال الكونفيغوراسيون لوتو كونفيغوراسيون، دوكا ديالي انا ما نقدرش نقيسها دابا حيت عندي لا ماشين ديماري.
هذا دي مينو ديال الدياغنوستيك، تقدر تزيد بزاف لي زافيشاج تموديفيهم على حسب الوتيليزاسيون نتا شنو باغي تافيشي، وكاع لي بارامتر اللي باغي تتبع باش كتسهل شويه الدياغنوستيك وصافي. كما شفنا هي الميثود الاولى ديال الديفو ديال ندير ديكونيكتي. الا جيت نعاود ندير كونيكتي ما غيجوز لياش، ضروري خصني نحيد لا كوموند ونكري اون الارم باش يخدم لي، سواء نحيد لونكودور ولا السيرفو هو مكومونيكي. هذا الفان انا بدلت السيرفو رديتو للديس، قبيله كان الفان دابا رديتو، يعني بدلت الاخر باش نبدلو البروغرام. وبغيت هنا غندير شارجي ابارتير د لاباغي، يعني غناخد هنايا اوتوماتيكمون غيعطيني فين باغينا نخبيهم. الاولى ما عطاناش، حتى الا بغيت ندير اونغيستري غادي يسولني، هذه لا غياخد اوتوماتيكمون غيحط. عندنا تشارجي ابارتير د لاباغي وعندنا ترونسفير دون لاباغي. الترونسفير دون لاباغي ما غتخدملكش، كنعاود نقولها، الا كان اكتيفي خصك يكون ديبلوكي السيرفو. باش يكون ديبلوكي خصك نكري فيه اون الارم اللي هي غتحيد الموتور ولا غتحيد لونكودور، غادي يخدم لك مزيان. باش غنرجعو للبيرو، ها هو كما كنشوفو هو هذا. انا درت فوق من دوبل كليك باش نحلو، ولكن ما غيعطينيش ندير اونلاين، مازال ما تحلش. هو هذا الديفو ديالو ما غيعطينيش كما قلت لكم ندير اونلاين. انا غنحاول نديرها ما غيعطينيش، غيعطيني ايرور. خص ضروري ندير هذه ما كدوزش، هو غيعاود يشارجي باش يدوز، هو عطى ايرور. بحال كيقول لي الا بغيتي تدوز اونلاين وهو ماكتيفي خصك تعاود تشارجي بروغرام من السيرفو. انا هي اللي غندير دابا، نعاودها غنديرها تنشارجي دوبوي لاباغي ايطابلي لا كونيكسيون. الا بغيت ايطابلي لا كونيكسيون ديريكتومون خصني نكري اون الارم في السيرفو. يعني الا كان عندي ان بروغرام اللي بغيت نترونسفيرو ودرت هاد القضيه دابا اللي درت، غنولي نموديفيه، غيولي تضرب ليا. يعني خصني ديكونيكتي الاخر، نعطي نكري ليرور باش نشارجي بروغرام، نروديماري السيرفو درايف عاد نخدم. هو التكومينيكا دابا راني اونلاين، ملي كتشوفو لتحت راني اونلاين. نروح في البوزيسيون 57,000، نفس القضيه لي بارامتر اللي ما كيتبدل هنا والو، حيت واخا السيرفو ناقص في بويسونس ما كاين حتى شونجمون. نحاول نشوفو من تروازيام ميثود. نشوفو اون تروازيام ميثود اللي هي ديال الكونيكسيون. حتى هادي غيشارجي ديريكتومون السيرفو، يدخلنا ليه ديريكتومون. لكن البروجي نون سوفغاردي، الا بغيتي تسوفغاردي خصك تسوفغارديه مانيويلمون. هو تكومونيكا وطنا ديالو، حنا باقيين ما حركتوش، باقي في نفس البوزيسيون 57456. هنا غندير السوفغارد فيشي باش نسوفغارديه ديال الميثود الثالثه، وغنعطيه سميه ويتسوفغاردا. هما الفرق ما بيناتهم بجوج.
غنخرجو للبيرو غنبقاو نسوكاردي في البيرو.